عليكم، مرحبا بكم في قناتي مروكن تيستي. اليوم ان شاء الله بغيت نتقاسم معكم 5 الحشوات مالحه ومختلفه لتحضيرات رمضانيه كتوجدوا بهم دي سيجار او بريوات، كيجيو لذاذ بزاف ومكونات جد اقتصاديه باش تنوعوا اطباق الطبيله ديالكم لرمضان. نتمنى هذا الفيديو اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسوش دعموني بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي، وبارطاجيو مع الاهل والاصحاب باش تعم الفائده. كي قلت لكم اليوم ان شاء الله غنشوفوا 5 ديال الحشوات مالحين مختلفين. الاولى بالكفته، الثانيه بصدر ديال الدجاج، الثالثه هي ديال الخضر بوحديتها، وهنايا ديال البطاطا والثوم، والحشوه الخامسه بالفيرميسيل والبيض وبصيله. وغنحتاجوا الفرماج، كميه ديال الفرماج احمر والفرماج موزاريلا والقزبر ومعدنوس مقطع، من الاحسن يكون طري جديد. وغنحتاجوا الورقه ديال البسطيله، ورقه ديال البخار، هذه في ميزون. ان شاء الله غنخلي لكم المقادير والطريقه في صندوق الوصف. والعطريه بيان سور غنشوفوا كل حاجه كيفاش غنتبلوها. بالنسبه للحشوه عندي انا هنايا تقريبا 120 غرام ديال الكفته ديال البقري، عندي هنا الفرماج احمر مدخن راه كيتباع في لي سوبر مارشي، عندي هنايا الدنجاله انا قسمتها هكا غليظ شويه طويله، دخلتها للفران دهنتها بزويته بلديه وشويه الملحه، والعطريه المدخنه حتى هي راه كتباع عند بائع الحلويات والعطريه، وهذا راه موجوده عندهم. شوفوا معايا ملي كتشموها كتشموا شي حاجه مدخنه. وهنا عندي بصله خضاريه قطعتها طريفات صغار. وبالنسبه للعطريه غنحتاج الملحه، البزار، قزبر يابس، ثومه بودغ، العطريه اللي قلت لكم مدخنه، وهنايا لاصوص باربيكيو غندير منها غير شي حاجه قليله واحد المعلقه، وزيت نباتي وزيت بلديه. في مقله غندير معلقه كبيره د زيت بلديه ومعلقه زيت نباتي. كندير هاد شويه ديال الزيت النباتيه باش ما تحرقليش الزيت البلديه. غنضيف دابا ديك البصيله خليها تشحر ليا. ما تبانت ليا البصيله غنضيف ليها دابا الكفته. انا عطيتكم غير كميه قليله غير باش نعطيكم الفكره، وانتوما ديروا الكميه اللي كتعجبكم على حسب عدد الاشخاص اللي. هنايا الكفته تشحرات ليا هي وهذيك البصيله، غنضيف ليها دابا الدنجال بعد ما قطعته، ونضيف لها ان شاء الله العطريه. الدنجال انا قطعته طريفات صغار. غنضيف دابا العطريه مليحه حسب الذوق. هاد الحشوه راه كتجي لذيذه ومختلفه على الحشوات اللي ما كنديروا بالكفته. شويه ديال البزار غير 4 معالق، قزبر يابس غندير نص معلقه كيتواجد بزاف مع الكفته، والعطريه المدخنه غندير معلقه صغيره، ورشيشه ديال الثومه البودغ، وغندير معلقه صغيره ديال لاصوص باربيكيو، غير معلقه صغيره، ما بغيتش المذاق ديالها يجي غالي بزاف. شوفوا معايا الحشوه الاولى راها وجدات دابا كلشي تشحر وتعجنوا ليا العناصر. غنخليها تبرد وندوز باش نشوفوا الحشوه الثانيه. بالنسبه للحشوه الثانيه هنا عندي 150 غرام ديال صدر الدجاج اللي قطعته طريفات صغار، وعندي هنا بصله خضاريه بيضاء كبيره شويه حتى هي قطعتها طريفات صغار، والشامبينيون عندي داك الحك الصغيور هو اللي درت هنايا قطعته حتى هوايا. وغنحتاج الفرماج المربع ملي غنجي نطويها. بالنسبه للشامبينيون انا نورمالمون كنستعمل شامبينيون طري،
ومع هذا الحجر الصحي ما كنقضي بديكشي اللي عندي. ما لقيتوش طري عندي في الدار، عندي غير هذا ديال الحك انا غنقضي به. المقله غندير معلقه كبيره ديال الزبده من نوعيه جيده باش تعطيكم نكهه زوينه لهذه الحشوه. نديرها الذوب ونضيف ليها البصله لما تبان فيا البصله غنضيف ليها الدجاج وغنضيف الشامبينيون غنغطي عليهم ونخليهم يتشحروا شويه. في هذه المرحله انا غنضيف العطريه، غندير الملح حسب الذوق. حاولوا ما تكثروش لحقاش غنضيفو ملي يكونوا طيبهم غنضيفو لهم فرماج ساندويتش. 4 معالق ديال الابزار ماشي بزاف، زنجبيل حتى هو هكا 4 معالق، وهنايا رشيشه ديال لي زغ الثوم. غنخليهم يتشحروا. راه الدجاج دغيا كتجي بهاد الحشوه. بعد ما نسجموا لي العناصر كلهم وتشحروا مزيان غنضيف لهم نص كاس ديال الماء عنبه ومعلقه صغيره بومبي ديال مايزينا. انا هنا بغيت غنقول لكم بحال كنختصر المراحل، ما نديرش عاود لا بيشاميل بوحدها وعاد نخلطها معاهم. هكا بهاد الطريقه كيجيني مزيان وكيجيني حتى الدجاج الصدر ديال الدجاج كيبقى كيجي فتي. غنبقى نخلط حتى تعقد لي لاصوص. هي ديجا عقدت، ما كيبقاش يبان هذاك نص كاس ديال الماء، يجي بحال الا نخلط مع لا بيشاميل. هنا لاباط طابت ونشفات، شوفوا شفات ما بقاش فيها الماء بمره. غنطفي عليها ونخليها تبرد وندوزو ان شاء الله باش نشوفوا الحشوه الثالثه. بالنسبه للحشوه الثالثه كيف كتشوفوا فيها هي الخضر. عندي هنايا خديت خيزويه موين حكيتها هكا طويله، 2 قرعات طوال كورجيت حتى هما حكيتهم طوالين. خديت طريف صغير ديال ليشو، ماشي 4 ليشو يعني، واحد طريف صغير كتكون ليشو صغير من خيزو، الكميه ديالو قل من خيزو والقرعه. وهنايا 2 بطيطات صغار كي كتشوفوا معايا انا مخليهم هنا في الماء حتى الوقيته وغنحكهم، لحقاش كيف كتعرفوا البطاطا راه كتاكسد الا بقات بلا ماء. وغنشحرهم بالزبيده ان شاء الله والعطريه الملحه والسودانيه والثومه بودغ والصوجه والقزبر ومعنوس في التالي. في مقيله غندير معلقه كبيره ما عمراش ديال الزبده. حتى هنا غنقول لكم الزبده تكون نوعيه جيده باش تجيكم هاد الحشوه لذيذه. اول حاجه غندير تشحر هي خيزو، لحقاش كيشد الطياب هو ليشو ولا الكرنب، كل واحد شنو كيعيط له. غنغطي عليهم شويه ونخليهم حتى يرتاحوا شويه ونطلقها. بعد ما تشحروا ليا خيزو ليشو وكي كتشوفوا راه نزلوا شويه غنضيف ليهم القرعه وهاد 2 بطيطات صغار اللي حكيت. هاد البطاطا راه كتخلي الحشوه كتجي زوينه معلكه، ديك النشا اللي فيها كيخليها كتجي غزاله. شوفوا معايا هنايا انا كنت البوطه نديرها قليله باش يتشحروا ينزلوا. هنايا نزلوا غنزيد شويه في البوطه لحقاش انا بغيت الخضره ديالتي طيب ولكن تبقى قاطعه باش ما تطلقش ليا الماء. ما خصهاش تكون طالقه الماء باش ما نجيو نقادو لينام ديالنا اولا البريوات ما يتعجنوش لينا. دابا العطريه غندير غير شويه ديال الملحه لحقاش غنزيد الصوجه. كي كتعرفوا الصوجه راه مالح، والسودانيه حسب الذوق.
هاد الحشوه كتبغي تكون شويه حاره. ورشيشه ديال الثومه بودر ماشي بزاف، وعندي الصودا. شوفوا معايا كل واحد على حسب اللي بغا. انا كنديرها غير شويه، ما كنبغي الخضره تبقى ليا لون، المهم نسلمها وتبقى اللون ديالها زوين. صافي غنشطرها. صافي انا في هذه المرحله هاد الوقيته غنطفي عليها، لقيت صافي طابت ونشفات، وغنضيف ليها شويه القزبر ومزيان. انا غندير غير بيديا قياس معلقه كبيره، وصافي غنخليها دابا تبرد وندوزو باش نقادو الحشوه الرابعه. بالنسبه للحشوه الرابعه عندي هنايا 2 بطاطات موين سلقتهم في شويه الماء والملحه، وعندي حك ديال الطون بالزيت كثرت منه الزيت ديالو، وبصيله صغيره خضاريه قطعتها صغيره، وبورويه حتى هي قطعتها صغيره، ولا سيبولات شويه ديال لا سيبولات. في مقله غندير معلقه كبيره د الزيت البلديه، ومعلقه كبيره ديال الزيت النباتيه. نضيف البصيله والبورو ونخليهم يتشحروا. هنا تشحرت لي هاد البصيله والبورو، غنضيف لهم دابا العطريه، غنضيف الملح حسب الذوق، والسودانيه حتى هي حسب الذوق، ورشيشه ديال الثومه بودر. هاد الحشوه حتى هي كتجي زوينه لذيذه بزاف واقتصاديه، ما فيهاش بزاف المكونات ودغيا كتوجد معاكم. غنضيف دابا بطاطا اللي معكته بالفورشيت، نحاول نخلطها مع هاد البصيله وبورو. شوفوا معايا هنايا انسجمت ليا البطاطا مع البورو والبصله. غنضيف ليها الطون كي قلت لكم راه سقطرته من الزيت، وغنطفي عليها ونضيف ليها دابا لا سيبولات. لا سيبولات راه كتواتى مع اي حاجه ديال طون حوت، المهم كتواتى معاهم مزيان كتجي لذيذه. بالنسبه لاخر حشوه عندنا، نتمنى ما نكونش طولت عليكم ونكون خفيفه على قلوبكم. الحشوه الاخرى فيها لا فيرميسيل. هنا خديت فيرميسيل شينواز ديال الروز اللي كتكون هكا مربع بحال العشيشات. خديت غير واحد وفزقته في الماء بارد من روبيني حتى طلقات لي وقطعتها. شوفوا معايا قطعتها طريفات صغار. وهنا عندي بصله موين حكيتها حتى هي هكا رقيق، وجوج بيضات ان شاء الله غنحتاجوهم، وجوج فرماجات متلتين، والقزبر والمعدنوس، والعطريه غنسمها بالملحه والبزار والسودانيه والقزبر والمعدنوس في التالي، وغنشحرها بزبيده. في المقيله غندير معلقه كبيره د الزبده. كي قلت لكم في الاول انا عطيتكم المقادير غير قليله غير باش نعطيكم افكار وصافي، وانتوما تقدروا تدوبلوا المقادير لا حساب عدد الاشخاص اللي عندكم. غنضيف البصيله ونخليها تشحر ليا. شوفوا معايا هنايا شحرت ليا البصيله، غنضيف ليها الفرماج متلت بجوج فرماجات اللي قلنا، وغنضيف العطريه شويه د الملحه ماشي بزاف، عندكم ها الفرماج هذا مالح، وفي التالي غنضيفوا لها باش نكونوا نشكلوا العنام ديالنا. غنضيف له الفرماج الاحمر، شويه ديال الابزار وشويه والسودانيه حتى هي شويه حسب الذوق. غنضيف دابا الفيرميسيل. علاش انا كنديرها غير في الماء بارد؟ باش حيت مازال تبغيها
تشحر وندخل الفران. شوفوا معايا هنايا تشحرت ليا الفيرميسيل مع العطريه ونساجمو. هنايا خديت هادوك جوج بيضات شحرتهم، باردون سمحوا لي، دوك جوج بيضات زدت عليهم شويه ديال الخل باش مبقاش زفوره وخلطهم مزيان بالفورشيط وغنزيدهم على هاد الفيرميسيل. من تزيدوهم حركوا مزيان باش ما يتجمعش لكم البيض في جهه واحده. فهاد الحشوه كتجي لذيذه وزينه وما فيهاش مكونات بزاف، جد اقتصاديه. غنضيف ليها في هذه المرحله بعد ما تشحر ليا كلشي القزبر ومعدنوس، كاس معلقه كبيره، وغنطفي عليها ونخليها تبرد. انا وجدت الحشوات ديالي كلهم وبردوا وغنبدا نعمر. الحشوه الاولى اللي كيف شفتوا ديال الكفته والدنجال، الثانيه ديال دجاج صدر ديال الدجاج وشامبينيون، الثالثه ديال الخضر وحديتها، الرابعه ديال البطاطا والطون، والاخرى حتى هي بلا لحم بلا دجاج، غير فيرميسيل والبيض والفرماج والقزبره معدنوس. شوفوا معايا الورقه ديال البخار راه كتجي غزاله ما فيهاش دوك الحبيبات. شوفوا معايا لو بلان دو طرافاي كيبان منها. غنبدا دابا نشكل في لينام ديالي. غناخذ شويه ديال الحشوه ونزيد عليها هاد الفرماج المدخن، ونشكلها. بغيتو ديروهم حتى بريوات راه يجيو يعجبكم. انا ما كنسدها بوالو، ملي كنجي نطيبها هاد لابارتي هاد الاخرى كنديرها لتحت صافي وكتكون كتلصق بلا ما نلصقها حتى حاجه. شوفوا معايا هاد الورقه راه المقادير ديال نص كيلو ديال الدقيق. راه كي قلت لكم ان شاء الله غنخلي لكم المقادير والطريقه بالضبط في صندوق الوصف ان شاء الله. ندوزو دابا نشوفوا الحشوه الثانيه. كندير قياس معلقه كبيره وندير فوق منها طريف ديال الفرماج ساندويتش. واحد النصيحه بغيت نعطيها لكم، هاد الفرماج ساندويتش قبل ما نستعملو كنخليه واحد 5 حتى 10 دقائق في الكونجيلاتور حتى كيقبض راسو باش ملي كنجي نقطعو ونستعملو ما كيعذبنيش. شوفوا معايا نتوما دغيا ما كيبقاش هكا مرخي، كيقبض راسو في الكونجيلاتور. هذه ديال الكفته وهذه ديال الدجاج. ندوزو نشوفوا الحشوه الثالثه ديال الخضر. غندير معلقه حتى هي قياس معلقه كبيره، زيد شويه. هاد الحشوه حتى هي كتجي غزاله. غنزيد عليها شويه د الفرماج احمر من الفوق رشيشه صافي ونطويها. شفتوا معايا الورقه راه ما كتعذب ما والو، كتجي هذه الحشوه دابا الثالثه. نشوفوا الحشوه الرابعه. حاليا نجيب معلقه ديال البطاطا والثوم. هاد الحشوه راه كنحماقوا عليها الوليدات الصغار ديال البطاطا والثوم، كتجي زوينه. وغندير معها الفرماج موتزاريلا كيتواتى معها بزاف صافي. ونشكلهم. ها الحشوه الرابعه. ندوزو دابا نقادو الحشوه الخامسه. شوفوا معايا راه درت ليها القزبر ومعدنوس حتى التالي باش كتجي
يبقى باين فيها وكاين السمك. غنضيف عليها شويه ديال الفرماج احمر الشيشه صافي وغنلويها. حتى هذه ان شاء الله الا جربتوها غتوليو مدمنين عليها، وساهله ودغيا كتوجد. حتى في رمضان كنبغيو غير الحاجه اللي ساهله ودغيا كتوجد معنا وتكون لذيذه. ودابا غنكمل الحشوات ديالي، نشكل لينام كلهم ان شاء الله ونطلق. انا هنايا ديجا مسخنه الفران ديالي على 180 درجه، دهنت لينام ديالي بزويته ودخلتهم للفران، دخلتهم في الجهه في الوسط وغنخليهم ان شاء الله حتى يتحمروا من الفوق ومن التحت. شوفوا معايا الشكل النهائي ديال لينام اليوم. الحشوات بخمسه اللي شفنا مع بعضياتنا. هذه الحشوه ديال الفيرميسيل، اخر حشوه كيفنا شفنا زينتها بالفرماج احمر. شوفوا معايا وشوفوا الورقه كي كتجي خفيفه ومقرمشه. وهادو الحشوه ديال الخضار زينتهم بالخضار الجافه. سمعوا معايا راه كتجي مقرمشه، هاد الورقه كتجي غزاله. وهادو ديال الكفته، اول حشوه حضرنا الكفته والدنجال ولاصوص باربيكيو، زينتهم بالجلجلان. شوفوا معايا من الداخل. وهاد الورقه راه واخا كتلويوها بزاف ما كتبانش في التالي. وهذه الحشوه ديال البطاطا ما زينتها بحتى حاجه، بقات بوحديتها باينه. وهذه الحشوه ديال الدجاج والشامبينيون، زينتها بهذوك لي زرب فين، فيهم زعتر فيهم. شوفوا معايا حتى هما كيجيو لذاذ وغزالين. ونزلت معاهم هنايا لاصوص الجيريان حاره، وهنايا درت دانون مسوس والمايونيز، جوج معالق وشويه ديال الزعتر ومليحه وشويه ديال الخل، وخلطتهم مزيان ونزلتهم في هاد زليفه صغيره. وان شاء الله هاد الحشوات يعجبوكم وتجربوهم وينجحوا معكم وبالصحه والراحه. وما تنسوش دعموني بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي. الى فيديو قادم ان شاء الله.